السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الور كما سبقت الإشارة في الفيديو اللي ما قبل ملي هضرنا على الكراك ديال توبوجين. دونك اليوم ان شاء الله نلتقي في هذا الدرس هذا اللي من خلاله نحاول نتعرفوا على توبوجين. دونك اليوم ما غاديش نهضروا على لي كالكول، مي اون فيت نديروا بحال تقديم التوبوجين، نعرفوا شنو كيكون في توبوجين. الوغ بيان سور كاول نهضر على توبوجين اون فوا كتفتحو كيطلع لك بحال هذا الشكل هكا. دونك هنا كتشوف معايا نوفو سكيفي كتفتح فيشي جديد ديال التوبوجين. ديرني كيعطيك اخر فيشي انت خدمت. اوفرير هي الا كان عندك انت شي فيشي قديم ديجا بغيت تفتحو مثلا، دونك كتقلب على فحال انت الفيشي ديالك وكتفتحو. عندك هنا ريسون صافي دير دوك لي ديرني فيشي اللي انت خدمت كلهم كيعطيهم لك. داكور. دونك حنا باغ اكزومبل انا غنشوف فوالا اخر فيشي عندي هنايا. دونك ها هو كاين اون فوا كتدخل كيعطيك سيزي اي كالكول يوتيليتير امبريسيون. دونك راه كتشوفوا معايا نتوما سي با لابي باش نقرا. دونك ها نتوما كتشوفوا معايا في هاد الخانات. فوالا هنا سيزي اي كالكول سكيفي هنا فين كدير لا سيزي ديال لي زوبسيرفاسيون ديال لي بوين دابوي ديال كلش. غندخل لها. دونك فوالا هنا سيزي دي زوبسيرفاسيون، هنا فين كتدخل لي زوبسيرفاسيون اللي درت انت سوا بلاباراي ولا سجلتهم بيدك. هنا عندنا اتريبيسيون نيميرو ديال لي بيس في هاد لا زون هادي. بون هاد بالضبط هاد الخانه هادي خاصه بالترافو ديال الكاداستر كيفي في الكاداستر باش كتصايب داك السودوسي ولا داك الشوميز فيغ اللي كيخص سوا الراتاشمون ولا السودوسي ديال لولو. هنا كتزيد النيميرو ديال البياس، فهمتي؟ حيت لحقاش الشوميمو عنده نيميرو، الفيزيديم عنده نيميرو، الكالكول دو كونتونس عنده نيميرو، لانترسيكسيون عنده نيميرو، كل حاجه عندها نيميرو. دونك نمشيو هنا امبريسيون. باغ اكزومبل ملي كتبغي درت مثلا شي كالكول ديال سوا توبوجين سوا بلوتو شوميمو ولا شي حاجه، كتبغي دير لامبريسيون ديال هذاك لو تروك اللي انت درت له الكالكول. دابا نتعرفوا عليه من بعد. هنا une menace a été détectée. دونك فوالا هاد لا فونكسيون ديال لامبريسيون راه مشات لي سكيفي من بعد خصني نعاود نرجعها من لا زون كارونتين ديال الاخر ديال لونتي فيروس. هنا يوتيليتير فيها بزاف، فيها الا بغيت تشوف فيزياليزاسيون ديال داكشي عندك. هذا هو لو تيتر اللي عندي. اون فيت هذا طوبوجين ديال واحد لوتيسمون في لا ريجون ديال فقيه بن صالح. هنا عندك شونجمون ديال نيميرو دو بورن، الا بغيت تبدل لي نيميرو دو بورن. شونجمون ديال اللو الا كان عندك باغ اكزومبل في لوتيسمون كتبدل كيكون عندك ها القديم كدير جديد وكدير وكتفاليديه. هنا كومباريزون ديال لي كوردوني ما بين لي كوردوني اللي عندك البروميير بوين دوزيام بوين. ليكار ديال لي كوردوني موين خلاص راه باينه. هنا لامبور ديال الكوردوني ديال لي كوردوني ابارتير شي دي اكس اف. هنا بترجع للميم بيان سور. هنا التري ديال لي كالكول فهمتي الا بغيت تسبق شكون اللي بغيت tu vois كتبدل لي نيميرو ديال لي كالكول شكون الاول فهمتاني. هنا بيان سور بي في دو بورناج فيزيون ديال فيشي دي زوبسيرفاسيون الا بغيت تفيزيوني ما بين جوج ديال لي فيشي ديال لوبسيرفاسيون. هنا دوني دو ريتابليسمون. دونك فوالا هنا الا بغيتي انا خلاص هنا الا كان عندك شي ريتابليسمون دو بورن ولا شي حاجه. دونك بالنسبه لواحد ديبيتون هادشي ما غاديش يهمو، ما غاديش يدخل فيه بول مو. حنا نرجعوا اللي كيهم شي واحد اللي يلاه بادي. دونك نمشيو لهاد لا زون. هنا الكونسلطاسيون ديال لي بوين دابوي. مثلا عندك لي بوين انت سيزيت دونك كما كتشوف معايا هنايا هذا الريفيرونس بيان سور عندك نيميرو اكس واي. هنا الريفيرونس منين جبت انت هذيك لي كوردوني. وهذا وانا كنقولها وكنعاود نكررها. هاد الطوبوجين بالذات راه هو لو فيشي اللي كيتيرا وكيمشي للكاداستر كيف فيه راه كلشي مضبوط. داكور. كدير نيميرو ديال لو بوين ديال كدير اكس واي كدير لا بروفينونس ولا ريفيرونس منين جبت انت هذوك لي كوردوني، حيت من بعد كيتكونطرولا في الكاداستر. السيد لاجون ديال الكونترول ديال السيرفيس تكنيك ديال الكاداستر فاش كيمشي كيقلب في الدوسي ولا في الريفيرونس اللي عطيتو كيجبد هذاك لو كوردوني بالذات. هنا عندنا كونسلتي لوبسيرفاسيون. دونك لي زوبسيرفاسيون اللي انت سيزيت ولا اللي انت امبورتيت بشي فيشي ديال لوفي.
دونك كيما كتشوفوا معنا هما كلهم هنايا. فوالا هنا عندنا هنا الا كنت انت داير دي كالكول كتلقى لي كالكول باغ اكزومبل هنا عندي كالكول شوميمون واحد ديجا مكالكولي دونك ها هو شوميمون نيميرو 1 شوميمون نيميرو 2 كتلقى ابخي بيان سور كالكول ديال السيرفاس. فوالا كتلقى في زيرو مويان ديال لا ستابيليتي ديال لي ستاسيون ديالك. هنا الجيزمون ديستونس ما بين لي بوين اونسيان. هنا بيان سور لي كالكول كتدخل كتلقى لي كالكول ديال لانترسيكسيون سامبل ديال ريليفمون سور 3 بوين شوميمون لونسي انترسيكسيون دو دروات calcul de l'HC, leur centre, le chemin compensé, rayonnement, point nodal, l'alignement, point compensé, etc. Surface, l'arc, gisement et distance, VZM, intersection, droite et cercle, etc. Donc, on a modifié pose de calcul. Par exemple, il a بدل شي حاجه مثلا جيت لهنا ما بقاش عاجبني ما بغيتش نخدم بهذا الريفيرونس بهذا ماشي تما ما بغيتش نخدم بلوطو بهذا الريفيرونس كنجينا كنبدلو كندير اوكي فوق كيعطيني كالكول كنوريجستري الكالكول ديالي. و دونك هنا كنا الجيزمون ديستونس لا بدل شي حاجه في كالكول فيزيت اكسيتيرا كترجع. هنا غوفريز دي كالكول فاش كدير لي موديفيكاسيون ديالك انا جو بونس غادي تضرب لي هنا لحقت هاد لامبرسيون مع فوالا لامبرسيون مع سكون ابل هاد لا ريبريز ديال لي كالكول كيضربها خصني اشاك فوا خصني نرجع خصك ترجع فوالا هنا زون 40 كتعاود ترجع دونك ها هو فين مشى تي فوا ايتيتير دونك من بعد نعاود نرجعهم. هنا إليميناسيون دو كالكول دونك إلا بغيت تسوبريمي شي كالكول. هنا عندنا بوست جرافيك Une menace a été détectée. توبوجين كله انفيكتا. هنا بوست كالكول فوالا هنا بوست كالكول تقدر حتى هي كدير فيها لي كالكول لالينيومون لانترسيكسيون. هنا فين كتخدم في هاد البوست كالكول سورتو في لي لوطيسمون فاش كدير لوفي ديال لي لوط التخريج كله هنا فين كدير لي كالكول ديال لانترسيكسيون ديال لي دروات لانترسيكسيون ديال دروات سيركل ديال لي زاك لا بلوبار ديال لي كالكول كديرهم هنا. علاش؟ حيت هنا كيبان لك كلشي قدامك. دونك فوالا بقاو هادشي الاخر هنا بون كاين دي شوز اللي كيخدموا بهم الناس ديال اللي كيديروا لي ميزاجور كاين فوالا عندك كتشوف معايا هي كاين دوسي دو ميزون كونكوردونس كريي دي سي ام سي اكسيتيرا. دونك هذا فاش كتوجدو هنا اون فوا كتخرج دي اكس اف ديالك كيسهل لك الماموريه كلشي كيولي غير كتهز كتكوبي من هذا وكتهز انت كدير داك الموديل اللي ديال لا سوسيتي انت معاه خدام ولا ديال الكابين طوبو معاه خدام. دونك في هذا الفيديو حنا تعرفنا على كيما نقدروا نسميوه مدخل الطوبوجين. في لا فيديو الثالثه جو بونس فوالا حتى الاول هضرنا على الكراك هذا هضرنا على مدخل الطوبوجين. في لا فيديو الثالثه ان شاء الله نهضروا على كيفاش نسيزي لي زوبسيرفاسيون كيفاش نلقى دي بارامتر كيفاش نسيزي لي بوين دابوي وكيفاش ندير الكالكول ديال الشومينمون افيك الكالكول ديال في زي دي ام الجيزمون اي ديستونس اي فوالا. دونك وصلنا لنهايه لا فيديو تاعنا. كنقولها ديما ما تنساوش تابوناو في لاشين كوم صا يبقى يوصلكم ديما جديد. نهاركم مبروك والله يوفقنا واياكم ما يحبه هذا. السلام عليكم.